بسم الله. فتحت الجلسة. القضية الأولى. جاهزة يا سيادة الرئيس، وجلسة اليوم مخصصة لمرافعة النيابة. النيابة تتفضل. منوعات الراديو. سيدي الرئيس، حصريات حضرات درامية. المستشارين، لا يسع النيابة إلا أن تقرر بأن الرواية قد اكتملت فصولها وقادتنا إلى الحق في جريمة يبغضها الله والناس جميعا، وهي جريمة خالدة تدفع لنا للأسف بعشرات منها كل حين لمعاقبة عشاقها. سيدي الرئيس، تبدأ أحداث هذه القضية ببلاغ للشرطة من حارس العمارة ليقول: الحقني يا بيه، الحقني يا بيه. في ايه يا راجل انت؟ مصيبة يا بيه، مصيبة. ما تتكلم، في ايه؟ أنا يا بيه بقالي 10 سنين بشتغل بواب في العمارة اللي أنا فيها دي. لا عمري حرامي هوى بناحيتها، ولا عمري سمعت خناقة بين جاري وجاره، وفي الآخر الأستاذ محمود ينقتل وفي شقته. انت اسمك ايه؟ أنا يا بيه غنيم عبد الرحيم غنيم. مين بقى قالك انه انقتل؟ أنا يا بيه شفت بعينيا، محدش قال لي. شفت ايه؟ أنا يا بيه متعود كل يوم الصبحية أصحى ألف على السكان واحد واحد وأشوف طلباتهم. لما جيت عند شقة الأستاذ محمود قعدت أرن الجرس ما حدش بيرد. ادخل في الموضوع. أنا جاي لك يا بيه في الكلام أهو. لما رنيت الجرس وما حدش رد، أنا قلت يمكن مش رايح الشغل النهار ده ولساه نايم هو والمدام. جيت أمشي لقيت باب شقة الأستاذ شوقي جارهم انفتح وخارج منه وفي إيده شنطة السفر، وقال لي إنه مسافر مأمورية. والمأمورية دي فين؟ صراحة يا بيه لاني سألته ولا هو قال لي، أصله دايما يسافر مأموريات. طب خلينا في محمود وقول لي بقى، ازاي عرفت انه انقتل؟ جاي لك يا بيه في الكلام اهو. يا دوبك الأستاذ شوقي فاتني ونزل، وانا يا دوبك حنزل الدور الثالث ألف على بقية الشقق إلا وصوت الست فيفي بيصرخ ويقول الحقوني. جريت على الباب لقيته انفتح من جوه. ومين بقى اللي فتحه؟ الست فيفي مرات الأستاذ محمود. وأول ما شافت وشي فضلت على صرخة واحدة: محمود انقتل، محمود انقتل. الله يرحمك يا أستاذ محمود، كان جدع طيب وزي النسمة. كده ما ينفعش يا مدام، ما ينفعش. لازم تتملكي أعصابك كويس عشان أعرف منك إيه اللي حصل بالظبط. أنا مش قادرة أتحكم في أعصابي. أنا تعبانة قوي. أنا صبرت عليكي كتير وما عنديش استعداد أصبر أكتر من كده. ما تتكلمي بقى يا مدام. طيب اتفضل حضرتك اسأل وأنا هجاوب. قولي لي، شوقي جاركم ده عازب؟ أيوة، مش متجوز. كان بيعمل إيه في شقتك قبل وصول جوزك ليلة الحادثة؟ شوقي ما دخلش شقتي إلا لما أنا استنجدت بيه. وإيه الأسباب اللي خلتك تستنجدي بيه؟ أصل قبل وصول جوزي تقريبا بساعة سمعت صوت غريب جوه الشقة. صوت حد بيتكلم ولا صوت حركة؟ لا، حركة. أنا قلت ده حرامي، ولأن غنيم البواب كان نايم ساعتها جريت على شقة شوقي واستنجدت بيه. ولما شوقي دخل شقتك اكتشف مصدر الصوت ده؟ للأسف هو فتش الشقة كلها وما لقاش أي حاجة، وطلب مني قبل ما يمشي إني أبلغه لو سمعت الصوت ده مرة تانية. وبعدين؟ بس شوقي خرج من هنا وأنا قفلت باب الشقة من جوه بالترابيس كلها. الكلام ده كان امتى بالظبط؟ أنا مش فاكرة الساعة كانت كام بالتحديد، لكن يعني تقريبا كده كانت داخلة على 12 بالليل. جوزك لما رجع كان شوقي لسه معاكي في شقتك؟ لا، كان شوقي راح شقته خلاص وأنا كنت لوحدي. سبق وقلتي انك اتفاجئتي بجوزك جوه الشقة. طب ازاي دخل الشقة رغم انك قفلتي باب الشقة من جوه بالترابيس؟
لا، ما هو أنا رجعت فتحت الترابيس من تاني، لأني بعد ما حسيت بالأمان قلت أنام بقى، وخفت محمود يرجع ما يعرفش يدخل الشقة. لحظة رجوع جوزك كنت نايمة ولا صاحية؟ طبعا كنت نايمة، ولما حسيت بوجوده اتخضيت حتة خضة. الإصابات اللي في وشك وجسمك دي سببها إيه؟ الله يسامحه بقى، ضربني بقسوة لحد ما أغمى عليا، وما حسيتش بنفسي إلا تاني يوم الصبح، ولما صحيت لقيته متمدد في الصالة مقتول. وليه جوزك ضربك بالقسوة دي؟ أصل محمود لما رجع وسمع نفس صوت الحركة الغريبة اللي أنا سمعتها قبل وصوله، قال لي إن في حد غريب في الشقة، ومفيش ثانية لقى واحد خارج من أوضة الصالون على المطبخ عدل. وبعدين؟ محمود جرى وراه على المطبخ، لقى فتح باب المطبخ واختفى. أنا قلت له ده حرامي يا محمود، لكنه ما صدقنيش وظن إن أنا بخونه مع الشخص ده. طب ولما جوزك ضربك بالقسوة دي ما صرختيش؟ ما حاولتيش تستنجدي بأي حد من السكان؟ صرخت وصوتت طبعا، وسمعني شوقي جارنا وحاول ان هو ينقذني منه، لكن محمود رفض يفتح له الباب وقال له بصوت عالي ارجع شقتك ما تتدخلش انت. تفتكري مين اللي قتل جوزك؟ معرفش، انا كان مغمى عليا. جوزك له أعداء؟ ابدا ابدا، محمود كان طيب وكل الناس بتحبه. انتوا متجوزين من امتى؟ من 2 تقريبا. هل ممكن يكون الحرامي اللي كان مستخبي في الصالون رجع تاني وقتل محمود؟ بقول لسيادتك ان انا معرفش، انا بعد ما اغمى عليا ما حسيتش بالدنيا بيجرى فيها ايه. طيب قبل وقعة الضرب وقبل ظهور الحرامي من الصالون اتكلمتي مع محمود؟ طبعا اتكلمنا. وقلتوا ايه؟ مالك اتخضيتي كده اول ما شفتيني؟ الله، مش كنت نايمة واتفجعت لما شفتك؟ ده منظر واحدة كانت نايمة؟ اصل الحلو حلو ولو صحي من النوم. انا مش بهزر. الله، في ايه يا محمود؟ مالك؟ منظرك وقميص النوم اللي انتي لابساه ده بيقولوا ان في حاجة غريبة بتحصل في بيتي. حاجة ايه يا محمود؟ انت خلاص ما بقاش عندك اي ثقة فيا ولا في اخلاقي؟ انت زهقتني يا اخي بغيرتك وشكك ده، ارحمني بقى ارحمني، يلا اوعى كده. انتي رايحة فين؟ رايحة المطبخ احضر لك العشاء. وحضرتي له العشاء؟ لحظة ما اتحركت من مكاني كان الشخص ده ظهر من الصالون وهرب من المطبخ، وحصل اللي حصل. عندك كلام تاني تحبي تقوليه؟ لا، أنا خلاص قلت كل اللي عندي. طيب اتفضلي وقعي هنا على أقوالك. في أخبار جديدة يا سيادة المقدم؟ شوقي اتقبض عليه في سوهاج وهيتم ترحيله لاسكندرية النهاردة. شوقي هيسهل مهمتنا فعلا، بس لحد دلوقتي ما وصلناش لدليل يقول إن هو اللي قاتل. همتك بقى في التحريات واحنا نوصل لأدلة مش دليل واحد. كل سكان العمارة بيأكدوا حسن سير وسلوك فيفي، وأكدوا إن مفيش حد بيزورها في غياب جوزها غير أهلها أو أهله. احتمال إن فيفي كانت حريصة جدا وما بتديش فرصة لحد عشان يمسك عليها حاجة. وبعدين ما تنساش إن شوقي شقته جنب شقتها، فلو هي دخلت عنده أو هو دخل عندها محدش هيشعر بيهم. الكلام ده معناه إن في علاقة أكيدة بين شوقي وفيفي، وإن شوقي هو اللي قتل محمود. الاحتمال ده بيفرض نفسه من خلال التحقيقات اللي تمت لغاية دلوقتي. ما تنساش كمان إن مفيش دليل يؤكد رواية فيفي إنه كان في حرامي جوه الشقة واستخبى في الصالون. وليه ما تكونش فيفي هي اللي قتلت محمود؟ عموما التحقيق لسه ما انتهاش، وأي احتمال هنفكر فيه لازم نمشي وراه لحد ما نثبته أو ننفيه. المهم إن شوقي يتعرض عليا بمجرد وصوله اسكندرية. على فين يا أستاذ؟ داخل العمارة، عندك مانع؟ ما انتش داخل إلا لما أعرف داخل ليه. هو عاوز مين؟ أنا طالع شقة الأستاذ محمود. هو عاوزه ليه؟ أنت هتحقق معايا؟ أنت هنا بواب وبس. حلمك علاي، ما تبقاش حمق كده يا أستاذ. طب اوعى من سكتي. الله، هو أنا مش مالي عينك ولا إيه؟ هو في إيه؟ في إيه؟ الأستاذ محمود اللي أنت مصمم تطلع شقته تعيش أنت مات، انقتل. انقتل؟ مش ممكن، مش معقول.
الكلام ده حصل امتى؟ انت بوليس بقى ولا شخصية حضرتك؟ انا صاحبه. ايوه صاحبه من زمان. لو صاحبه من زمان كنت جيت زرته قبل كده وكنت هشوفك واعرف انك صاحبه. بس انا متهيالي شفتك قبل كده. قصدك ايه؟ انا يا شفتك داخل العمارة يا خارج منها، بس متى مش فاكر. ايوه الذاكرة عندي ضعفت شوية. ده متهيالك. انا لسه راجع من اوروبا من يومين، دي اول مرة ازور فيها محمود. خلاص لو عاوزه في حاجة ضروري عليك وعلى الست بتاعته مدام فيفي؟ هي بعينها. الله رايح فين؟ طالع شقة محمود اتكلم مع المدام بتاعته. لا المدام اليومين دول سايبة الشقة وقاعدة عند الست والدتها. والدتها ساكنة فين؟ العلم عند الله. عموما لما تشوفها قول لها رأفت صاحب المرحوم سأل عليكي. بالسلامة. أنا متوكد إنني شفته قبل كده. أيوة يا داخل العمارة يا خارج منها. يا شوقي الإنكار مش في مصلحتك. يا سيادة الوكيل أنا بقول لك أنا ما قتلتش حد. كنت في شقة فيفي ليلة الحادث؟ ما حصلش. فيفي استنجدت بيك قبل وصول جوزها ودخلت شقتها؟ ما حصلش. طب سمعت صريخ فيفي وصوتها وجوزها بيضربها وحاولت تنقذها منه؟ ما حصلش. وبصماتك اللي لقيناها على باب شقة المجني عليه من بره؟ بصماتي؟ أيوة بصماتك. يا شوقي اتكلم، من مصلحتك إنك تتكلم. أنا هقول كل اللي أعرفه. وأنا سامعك. ليلة الحادث حوالي الساعة 10 مساء سمعت صوت حاجة انكسرت في شقة محمود، وسمعت صوت حركة زي ما يكون واحد كده بيطارد حد جوه الشقة. جريت على شقة محمود ورنيت الجرس، فتحت لي فيفي. ايوه يا استاذ شوقي. خير في ايه عندكم؟ لا ابدا مفيش. ازاي ده؟ انا اتهيالي ان الاستاذ محمود بيتخانق معاكي وبيطاردك جوه الشقة، وكمان سمعت صوت حاجة انكسرت وعملت صوت جامد قوي. دي الفازة. فازة؟ فازة ايه؟ الفازة الكبيرة اللي في الصالة. اصل انا عديت من جنبها وخبطت فيها من غير ما احس، قامت وقعت على الارض وانكسرت. بس يعني انت بخير؟ الحمد لله. والاستاذ محمود؟ محمود لسه ما رجعش من الشغل. معقولة دي الساعة داخلة على 10 مساء؟ ما انت عارف ان هو ملهوش مواعيد وساعات بيجي وش الفجر. عموما ابقي سلمي لي عليه لما يوصل. وبعدين رجعت شقتي وقعدت اتفرج على فيلم اجنبي في التلفزيون، وبعدها تقريبا بساعة او اكتر سمعت فيفي بتتخانق تاني مع محمود. صوتهم كان عالي بحيث يسمعوا كل سكان العمارة؟ هو صوتهم كان عالي بس مش لدرجة انه يلفت انتباه السكان كلها. انا بصراحة ما اتحركتش من مكاني وقلت هي خناقة وتعدي، اصلهم دايما بيتخانقوا. بس فيفي قالت انك سمعت صريخها وجريت على شقتها علشان تنقذها، ومحمود رفض يفتح لك باب الشقة وطلب منك ما تتدخلش. هو فعلا ده اللي حصل. امال بتقول ليه انك ما اتحركتش من مكانك لما سمعت صريخها؟ ده في البداية يا فندم، لكن لما لقيت صريخها مستمر وبتستغيث جريت على شقة محمود علشان انقذها منه، لكن رفض دخول الشقة. تاني يوم الصبح غنيم البواب شافك خارج من شقتك في ايدك شنطة سفر، وقلت له انك مسافر مأمورية. حصل فعلا. ايه اللي خلاك تقول له انك مسافر؟ عشان يخلي باله من شقتي، اصلا انا احيانا بسافر مأموريات وبغيب فيها. طيب اتفضل وقع على اقوالك. خير يا سيادة الوكيل؟ انا استدعيتك عشان نناقش تقرير الطبيب الشرعي. هو التقرير مش واضح؟ بالعكس ده واضح جدا لدرجة انه صعب مهمتنا. ازاي؟ احنا اثبتنا في المحضر من خلال المعاينة لجثة المجني عليه انه قتل بواسطة آلة حادة طعنوا بها القاتل في عدة مواضع من جسمه. ده صحيح؟ الطبيب الشرعي بقى قال في تقريره غير كده. ازاي؟ تقرير الطبيب الشرعي بيقول ان المجني عليه مات نتيجة اصابته بطلقات رصاص دقيقة وحادة، وان مدخل طلقات الرصاص احدث فتحات دخول في الجثة تشبه طعنات السكينة او المطوة. دي اخر حاجة ممكن اتوقعها. التقرير ده بيفرض علينا دلوقتي ندور وبسرعة
عن المسدس المستخدم في جريمة القتل. بس فيفي ما قالتش في أولها إنها سمعت صوت طلقات رصاص. فيفي ما قالتش أي حاجة تفيدنا في التحقيق. وشوقي كمان ما ذكرش في أوله إن سمع صوت طلقات رصاص. ما هو لو هو القاتل يبقى مستحيل يقرر حاجة زي دي في أقواله. بس أنا رأيي إن القاتل واحد من اتنين، يا شوقي يا فيفي. المسدس هو اللي هيحدد لنا بالظبط مين القاتل، ودي مهمتك بقى يا سيادة المقدم. السلام عليكم يا بيه. عاوز إيه؟ هو جنابك مش فاكرني؟ لا مش فاكرك. أني غنيم عبد الرحيم غنيم، بواب العمارة اللي انقتل فيها الأستاذ محمود الله يرحمه. وجاي الاسم ليه دلوقتي؟ أنا جاي أقول لك على السر يا بيه، محدش يعرفه إلا أنا وبس. سر إيه يا غنيم؟ عندك مانع نفتش الشقة؟ ليه خير؟ فتشوا الشقة بسرعة. في ايه يا سيادة المقدم؟ في ايه؟ فيفي عندك ولا لسه ما جاتش؟ فيفي مين؟ تعرفوا بعض من امتى؟ فيفي دي انا ما اعرفهاش. عموما انا ما وريش حاجه وهستناها لما تيجي. يا سيادة المقدم انا ايه سايب الباب مفتوح كده ليه يا رأفت؟ اهلا. ايه ده؟ الله، رأفت، هو في ايه؟ ننتهي من تفتيش الشقه الاول وبعدين اقول لكم في ايه. قتلت محمود ليه يا رأفت؟ لأنه حاول يقتلني. يعني كنت في حالة دفاع شرعي عن نفسك؟ بالظبط كده. انت تعرف فيفي من امتى؟ من ايام ما كنا طلبة في الجامعة، من ايامها واحنا بنحب بعض واتفقنا على الجواز. طب وما تجوزتوش ليه؟ بعد ما اتخرجنا من الجامعة اتقدمت لأهلها، رفضوني لأن مستوايا مش من مستواهم، ورفضهم ده هو اللي خلاني سافرت فرنسا، اشتغلت هناك، عملت ثروة وما رجعتش إلا من شهر واحد بس. طبعا لما رجعت عرفت ان محمود اتجوز فيفي. عرفت بعد ما لفيت عليها الدنيا، وأول ما شفنا بعض اتمسكنا ببعض أكتر، وطلبت منها تتطلق من محمود ونتجوز. قالت لك محمود مش هيطلقها؟ فعلا قالت لي كده، وهي فضلت إننا نتقابل من غير جوزها ما يعرف لحد ما نوصل للحل. وطبعا ما كانش في حل يخلصكم من محمود غير بقتله. أبدا احنا ما فكرناش أبدا في حكاية القتل دي حاجة حصلت من غير ترتيب، والظروف هي اللي فرضتها علينا. فهمني بقى وبالتفصيل ازاي الظروف فرضت عليك تقتل محمود. قبل وصول محمود بدقايق أنا كنت قررت أسيب فيفي وأمشي من الشقة، وفجأة فيفي حست إن محمود بيفتح الباب بالمفتاح. فيفي ايوه يا محمود. انت فين؟ انا هنا في اوضه النوم. وانت كنت برضه في اوضه النوم؟ لا، أنا جريت استخبيت في الصالون. طيب كمل. مالك يا فيفي؟ انت مش على بعضك ليه؟ انا مش على بعضي ازاي يعني؟ ما انا كويسه اهو. لونك مخطوف وعينيكي بتقول ان في حاجه مخبيها عني. ايوه، ابتدي بقى اسطوانه الشك بتاعتك وطولة اللسان. تعالي هنا، انت رايحه فين؟ رايحه المطبخ احضر لك العشاء. انا مش عاوز عشاء. الله، ومالك ماسك ايديا كده ليه؟ اوعى سيب ايدي. فيفي، انا الفار لعب في عبي وحاسس ان في حاجه غريبه حصلت في بيتي. لا، ده انت اكيد اتجننت بقى. ايه الصوت ده؟ معرفش. طب اوعي تتحركي من مكانك. أول ما تعثرت في كرسي وأنا خارج من الصالون بجري على باب الشقة، لقيت محمود في وشي، هجم عليا، حاول يخنقني، فلت من إيده وهددته بالمسدس. بالمناسبة المسدس ده انت جايبه معاك من فرنسا؟ أيوه، شاري من هناك. طيب كمل. محمود جري على المطبخ، جاب السكينة ولحقني وأنا خارج من الشقة، هجم عليا، جرحني في ايدي، وبكل قوتي زقيته بعيد عني ورحت ضربه بالرصاص. وطبعا محدش من سكان العمارة سمع صوت طلقات الرصاص
لأن المسدس كاتم للصوت. المهم فيفي كانت فين ساعتها؟ فيفي لما حاولت تبعدنا عن بعض محمود دفعها بقوته كلها في الحيط، والصدمة خلتها أغمى عليها. كلامك ده معناه إنك قتلت محمود. أنا كنت بدافع عن نفسي. طيب وليه ظهرت مرة تانية ورحت عمارة القتيل؟ من ليلة الحادث وأنا قلقان، مش عارف أشوف فيفي أو حتى أكلمها في التليفون وأعرف إيه اللي حصل. وعرفت اللي حصل ولا لسه؟ عرفت يا سيادة الوكيل، عرفت. ايه رأيك في كلام رأفت يا مدام فيفي؟ هو ده تقريبا اللي حصل. منوعات الراديو حصريات بس درامية. دي بقى هي اللي عاوزة أعرفها ومن غير لف ولا دوران. رأفت لما خرج من الصالون وحاول يهرب من باب الشقة، محمود جري عليه ومسك في خناقه وحاول يخنقه بإيديه ويقتله. طب ما هو رأفت قال كده. أيوة، بس محمود ما جريش على المطبخ ولا مسك سكينة، هو بس كان بيضغط بإيديه على رقبة رأفت وبيخنقه. وأول ما رأفت فلت من إيديه فوجئت بيطلع من جيبه مسدس وبيضرب بيه محمود. يعني كان ممكن رأفت يدافع عن نفسه بإيديه وما كانش فيه داعي يستخدم المسدس. أنا مش عارفة إيه اللي خلاه يعمل كده. الحب يا مدام. رأفت بيحبك وقال لنفسه فرصة يخلص على محمود ويخلص منه، وده اللي حصل يا ست فيفي. وهكذا يا حضرات المستشارين نفذ المتهم جريمته النكراء وأطلق رصاصه الغادر على المجني عليه الذي كان ثائرا لكرامته وشرفه الذي طعن فيه. وبناء عليه تطالب النيابة بتوقيع أقصى عقوبة على المتهم رأفت إبراهيم بهلول والمتهمة فيفي محسن حسن نظير ما نسب إليها لثبوت واقعة الزنا في منزل الزوجية في حقها، والأمر مفوض لعدالتكم. رفعت الجلسة. بعد الاطلاع على مواد الاتهام وسماع شهادة الشهود ومرافعة النيابة والدفاع والمداولة قانونا، حكمت المحكمة حضوريا على المتهم رأفت إبراهيم بهلول بالأشغال الشاقة المؤبدة، وحضوريا بمعاقبة المتهمة فيفي محسن حسن بالحبس لمدة 3 سنوات مع الشغل والنفاذ. رفعت الجلسة. فتحت الجلسة. القضية رقم 1. القضية جاهزة يا سيادة الرئيس، وجلسة اليوم مخصصة لمرافعة النيابة. النيابة تتفضل. سيد الرئيس، حضرات المستشارين، إن هذه القضية المنظورة أمام حضراتكم اليوم جعلتني أتوه في دوامة من التعجب على هذا العصر الذي نعيش فيه، والذي أزهقت فيه روح الفضيلة بوابة الخير والود حارسة الأخلاق والقيم في المجتمع. قد تختلف مساحتها من مجتمع إلى آخر، لكن يبقى تعريفها ثابتا معترفا به من الجميع، مظلة واقية أو شجرة وارفة الظلال يتطلع إليها الفرد قبل أن يتخذ قرارا ما ليتأكد من صوابه. ولكن مع الأسف فإن مرتكب هذه الجريمة التي نحن بصددها ماتت في داخله الفضيلة وأصبح أعمى تتملكه شهوة المال، فأصبح لا يستحي أن يقوم بأبشع الجرائم دون يقظة من ضمير أو إحساس، لأنه نام عنده الحس الإنساني، نسي الله فأنساه نفسه، ولذا وقعت الجريمة البشعة. ولن أطيل على حضراتكم حفاظا على وقت المحكمة الثمين، وسأدع فصول المأساة هي التي تتحدث عن نفسها. وتبدأ بهذه الجلسة بين العاشق صاحب محل المجوهرات ومعشوقته الراقصة في إحدى الكباريهات. نرجس، أنا مش مصدق نفسي.
مش مصدق نفسك ليه يا محسن يا حبيبي؟ مش مصدق إني قاعد مع ملكة جمال الكون. أنا في نظرك بقيت ملكة جمال الكون؟ طبعا يا حبيبتي، أمال أنا غرقان ليه في بحر حبك؟ يعني أنت يا محسن بتحبني أكتر من مراتك سعاد؟ الله، أمال أنا عايز أتجوزك ليه؟ أقول لك ليه بس ما تزعلش. أنا أزعل منك يا نرجس؟ ده لا يمكن أبدا. طب قولي لي، أنا عايز أتجوزك ليه؟ عشان المحروسة سعاد مراتك ما بتخلفش وانت نفسك تبقى أب. أيوة فعلا، نفسي ومنى عيني أبقى أب، والستات كتير، لكن أنا اخترتك انتي عشان غرقان في حبك. طب واللي غرقان في حبها مش تنفذ لها طلباتها اللي هي عاوزاها قبل ما يحصل جواز؟ ده انتي تطلبي يا نرجس يا نور عيني. قولي لي اطلع السما وهات لي القمر، هطلع واجيبهولي غصب عنه. يا خبر، هتجيب لي القمر يا محسن؟ عليكي تطلبي وانا انفذ على طول. قولي لي ايه طلباتك؟ مش انت عاوزني ابطل رقص قبل ما نتجوز؟ طبعا تبطلي رقص وانا اطيق مراتي ترقص في كباريه وبين رجاله مخموره وعقولهم طايره. طب بلاش ارقص في الكباريه، ارقص في الافراح ولا في اي مكان. انت هترقصي لي بس واحنا في عش الزوجيه. بس كده هتمنع عني الفلوس اللي بكسبها من الرقص، وانا يا نور عيني مستعد اعوضك بالفلوس اللي بتكسبيها من الرقص. عشان كده يا حبيبي انا ليا طلبات قبل ما نتجوز. قولي لي كل طلباتك. اول طلب، انا لا يمكن اتجوزك وتعيشني في الشقه اللي فيها مراتك. طبعا ده انا هدور لك على شقه سوبر لوكس واجرها لك ونتجوز فيها. لا ايجار لا، انا عاوزاك تشتري لي شقه وتكتبها باسمي. وماله، انا تحت امرك. ليكي طلبات تانية؟ هو طلب واحد بس. وايه ده؟ تحطيلي في البنك 50,000 جنيه باسمي. طب ليه كده؟ ما انا هخليكي تعيشي عيشه كأنك في الجنه. بس انا يا حبيبي اخاف من غدر الزمن، والمبلغ اللي هتحطولي باسمي هيحميني وعيش معاك وانا مطمنه. خلاص، احط لك 50,000 جنيه باسمك وفي البنك. وبكده يا حبيبي يبقى ثبتلي انك بتحبني موت زي ما انا بحبك موت يا محسن يا نور عيني يا اللي معشش جوه قلبي. طب هنكتب كتاب امتى يا روحي؟ هنكتب الكتاب على طول بعد ما تشتري الشقة وتحط الفلوس في البنك. خلاص، وانا من بكرة هدور على شقة وبعدين اروح احط الفلوس في البنك. انا مش مصدقة وداني، انا هبقى مرات احسن واكرم راجل في الدنيا. وانا كمان مش مصدق نفسي اني هبقى جوز اجمل ملكات جمال الكون. وتمر على هذه الجلسة العاطفية بين صاحب محل المجوهرات محسن شفيق منصور والراقصة نرجس عبد الستار 15 يوما، ويختفي العاشق فلم يظهر له أثر. وتبلغ المدعوة سعاد عبد العال زوجته جهاز الشرطة باختفاء زوجها بعد أن بحثت عنه عند جميع الأقارب والمعارف والمستشفيات، ولكن لم تعثر له على أثر. ويركز جهاز الشرطة بحثه على هذا الرجل المختفي، وأخيرا يعثر عليه جثة هامدة داخل جوال وملقا في فناء منزل مغلق، لأن مالكه أخذ قرارا بهدمه لأنه مهدد بالسقوط. فانتقلنا على الفور لمكان وجود الجثة، ولاحظنا عدة طعنات بالجثة ناتجة عن استعمال السكين في قتل المجني عليه، فأمرنا بتحريز السكين أداة الجريمة وطلبنا إرسالها إلى المعمل الجنائي لرفع أي بصمات قد توجد عليها. كما أمرنا بنقل الجثة إلى المشرحة مع التنبيه باستعجال تقرير الصفة التشريحية لمعرفة أسباب الوفاة، وأجرينا التحقيقات. بطل عياط يا نرجس. بطل عياط ازاي يا سعادة البيت؟ ومحسن اتقتل. محسن اللي كان هيبقى جوزي ويعيشني عيشة ما كنتش أحلم بيها.
احنا مقدرين موقفك، لكن لازم تتماسكي عشان ننتهي من اخذ اقوالك اللي من خلالها نقدر نوصل لمرتكب الجريمة. لازم توصلوا له يا بيه وتقطعوا حتت وترموا لحمه للكلاب تنهشه. انت في اقوالك قلتي انك متأكدة ان هو اللي قتل المجني عليه. ايوه متأكدة ان هو اللي قتل محسن. يطلع مين ده؟ وايه اللي كان بينه وبين المجني عليه؟ هو ما كانش بينه وبين محسن اي حاجة، لكن كان الامر كله بيني وبينه، المجرم ابو قلب زي الحجر. يطلع مين ده؟ وايه اللي كان بينك وبينه وخلاه يرتكب الجريمة؟ هو عطوة علواني. عطوة اللي بيعبد الفلوس عبادة. ويطلع مين عطوة علواني ده؟ ده صاحب الكباريه اللي بشتغل فيه رقاصة يا بيه. طب والمدعو عطوة ده صاحب الكباريه يقتل المجني عليه ليه؟ عشان ما يتمش جواز محسن مني. طب وايه اللي يهمه في موضوع جوازك من المجني عليه؟ قال ايه؟ بيموت فيا. هو كان بيحبك؟ كان بيحب الفلوس اللي بتدفعها الزباين عشان تقعد في الكباريه. طب لما هو بيحب الفلوس ايه دخل المجني عليه في الموضوع ده؟ دخله انه كان هيخليني ابطل رقص واسيب الكباريه. بس ده حقه عشان هيبقى جوزك. لكن عطوة بقى ما يرضاش ان ابطل رقص عشان الفلوس اللي بيكسبها من ورايا. طب ليه؟ لاني كنت واخده شهرة في الكباريه والزباين كانوا بيجوا عشان يشوفوني، وكان مكسبه كبير قوي وهو بيعشق الفلوس زي ما قلت لحضرتك. يعني لو سبت الكباريه كانت الزباين هتقل؟ طبعا، وعشان كده قتل محسن اللي هيبعدني عن الرقص. هيك بس ده نرجس. يا بيه انا متأكدة ان عطوة هو اللي قتل محسن. وايه اللي خلاكي متأكدة؟ اللي خلاني متأكدة الكلام اللي حصل بيني وبين عطوة. والكلام ده حصل امتى؟ حصل قبل ما ينقتل محسن بيومين. طب المدعو عطوة قال لك ايه؟ عطوة قال لي انت فعلا يا نرجس هتتجوزي الجواهرجي ده اللي اسمه محسن؟ ايوه يا عطوة هتجوزه. بس انا عرفت انه مصمم يخليك تبطلي رقص وتسيبي الكباريه. طبعا هبطل رقص خالص، لا في الكباريه ولا في الافراح. بس بكده هيتخرب بيتك. ويتخرب بيتي ليه؟ ايوه انا بديكي كل شهر مبلغ كبير ما تحلمش بيه اي رقاصه. بس محسن انا بحبه. حب هياخد له كام شهر وبعد كده الحب هيخلع. يخلع عليه بقى يا سي عطوة؟ علشان كل اللي حبه يا اختي قبل الجواز بعد الجواز بتحصل مشاكل بينهم والمشاكل دي بتنتهي بالطلاق، ويبقى كده خسرت الجلد والسقط. لا ما انا عامله حسابي لليوم ده. وعملت حسابك ازاي؟ هخليه يشتري شقة باسمي ويحط لي في البنك 50,000 جنيه. بس انت رقاصة مشهورة وبتاخدي مني ما هي مش بطالة، وممكن يشوفك اي منتج من بتوع السيما ويعجب بيكي ويخليك تمثلي في الافلام اللي بينتجها، وبكده تبقي نجمة كبيرة. ده ممكن يحصل وممكن ما يحصلش، لكن محسن واللي هاخده منه مضمون، وكمان بقى انا بحبه. طب ما انا كمان بحبك وما اقدرش على بعدك. انت ما تقدرش على بعد الرقص بتاعي اللي بيجلب لك الزباين في الكباريه وبتطلع منه كل يوم بهبرة قد كده. طب اتجوزيني وانا خليكي طلهاتي من الهبرة اللي بتجيلي كل يوم. انت هتخليني الهط من الهبرة لما تتجوزني؟ طبعا، بس اقبلي وخلينا اتجوزك. انت عاوز تتجوزني يا عطوة عشان تحطني في قفص الجواز اللي هيخليك سجان عليا وتحركني زي ما انت عاوز. الله لا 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 لا، ده كلام كبير قوي. افهم من كده اني عاوز استغلك. طبعا يا عطوة، شهوتك للفلوس تخليك تعمل اي حاجة، لكن انا بقى يا عطوة. انت يا نرجس؟ انا بحب محسن لانه فعلا بيحبني، والدليل واضح. وايه هو الدليل يا اختي؟ انه هيأمن لي مستقبلي، شقة تمليك وفلوس في البنك. بس الرقص هيخليكي صاحبة عمارة مش صاحبة شقة. بس انا خلاص اتفقت مع محسن على الجواز. وما فكرتيش جوازك من الملعون محسن ده هيعمل لي ايه؟ لو سمحت ما تقولش على محسن ملعون. انا اسف يا ستي، بس ده هيخرب بيتي. ويخرب بيتك ليه بقى؟ لان الزباين اللي بتيجي الكباريه علشانك هتخلع. طب ما تجيب رقاصة تانية، الرقاصات على قفا من يشيل. بس وسطهم مش زنبالك زيك، انت خبرة يا نرجس، اكسبيرينس. بس انا بقى انت لا ممكن هتسيبي الكباريه. لا ده انا هسيبه يا عطوة وهتجوز محسن. يعني مصممة؟ ايوه مصممة ولازم هنتجوز. بس يا خسارة مش هتلحقوا. مش هنلحق؟ انت تقصد تقول ايه يا عطوة؟ اللي اقصد اقوله ان هخلي الحبيب يخلع. وعشان المدعو عطوة قال كده يا نرجس انت بتتهميه بارتكاب الجريمة؟ ايوه يا بيه،
ابوس ايدك ابوس ايدك، اقبضوا عليه وعلقوه في حبل المشنقه. انتوا صدقتوا المجنونه دي اللي اسمها نرجس؟ وطي صوتك يا متهم اللي اسمك عطوه، انت هنا في النيابه مش في الكباريه. انا اسف يا بيه، انا اسف، بس انا ما حسيتش بنفسي عشان بتتهموني ظلم. وازاي حضرتك تصدق نرجس؟ صدقناها علشان كان تهديدك صريح. انا كان تهديدي صريح يا بيه؟ ايوه، مش قلت لنرجس انا هخلي الحبيب يخلع؟ انا يا بيه لا ما هو اصل ايه؟ انت مش صرحت بكلمه يخلع؟ ايوه انا قلت كده بس. ويخلع دي بلغه ولاد البلد يعني يسيب الدنيا. لا بيه، انا كنت اقصد بكلمه يخلع دي ان اخليه يسيب نرجس يعني. طب ازاي كنت هتخليه يسيب نرجس؟ كنت هعرض عليه بنت اموره اجمل من نرجس 100 مره، واكيد كان هيقع في حبها يعني. طب البنت الاموره دي ليه ما خليتهاش انت تحل محل نرجس وتسيب نرجس تروح لحالها؟ هي صحيح اموره لكن ما تعرفش ترقص ابدا. لكن نرجس معلمه في الرقص، اكسبيرينس. يعني افهم من كده انك بتنكر ارتكابك للجريمه؟ انكر ايه بس يا بيه؟ هو حصل مني حاجه من اصله؟ على العموم النتيجه هتبان لما يوصل لنا تقرير المعمل الجنائي ونشوف بصمتك مطابقه ولا مش مطابقه لبصمه مرتكب الجريمه اللي كانت على السكين اداه الجريمه، وساعتها مش هتقدر تنكر لو طلعت البصمه مطابقه. خلاص يا بيه، نستنى اللي بتقول عليه حضرتك وهيثبت اني بريء. والله العظيم بريء، والله العظيم بريء. هو سعادتك افرجت عن المتهم عطوه؟ اضطريت افرج عنه يا حضره الضابط. هو صمم على الانكار؟ ايوه انكر، بس في حاجه اهم من انكاره وخلتني افرج عنه. وايه الحاجه دي يا فندم؟ بصمته طلعت مغايره لبصمه مرتكب الجريمه اللي رفعها المعمل الجنائي من على السكين اداه الجريمه. طب مش ممكن يا فندم يكون استأجر شخص لارتكاب الجريمه؟ ودي بقى مهمتك يا حضره الضابط، واللي ممكن من تحرياتك توصل للشخص ده. انا هعمل المستحيل يا فندم عشان اوصل للمعلومه دي، وكمان يا فندم هركز تحرياتي على كل اقارب ومعارف المجني عليه، وكمان ركز على اللصوص عشان لما زوجة المجني عليه فتحت لنا محل المجوهرات اللي كان بيمتلكه المجني عليه اتضح ان المجوهرات اللي كانت فيه سرقت. ممكن جدا يا فندم يكون مرتكب الجريمه لص، وممكن يكون مرتكب الجريمه سرق المجوهرات علشان نركز تحرياتنا حوالين اللصوص وبس. فعلا يا فندم، وعشان كده التحريات هتشمل الكل، الأقارب والمعارف واللصوص. شد حيلك يا حضرة الضابط. يا ترى تحرياتك يا حضرة الضابط وصلتك لمرتكب الجريمة؟ مرتكب الجريمة يا فندم من أقرب الناس للمجني عليه. ويطلع مين ده حضرة الضابط؟ أخوه ولا ابنه؟ لا يا فندم، لا ده ولا ده. أصل المجني عليه ملهوش إلا أخت واحدة وعندها شلل نصفي. ودي لا يمكن ترتكب جريمة قتل، يكون ابنه يعني؟ المجني عليه يا فندم برضه ما عندوش ولاد، أصل مراته عاقر. أمال مين أقرب الناس إليه اللي ارتكب الجريمة؟ تقصد تقول مراته سعاد عبد العال. طب وصلت لها إزاي؟ أصل جات لي الشغالة بتاعتها واتهمتها بقتل جوزها. والشغالة دي عرفت إزاي إن سعاد زوجة المجني عليه هي مرتكبة الجريمة؟ من الكلام والمشادة اللي حصلت بين المجني عليه وزوجته. والشغالة دي سمعت إيه بالظبط يثبت إن الجريمة ثابتة في حقها؟ سمعت سعاد بتقول لجوزها المجني عليه: آخر الأخبار وصلتني يا محسن. وإيه آخر الأخبار اللي وصلتك يا سعاد؟ إنك خلاص حددت اليوم اللي هتتجوز فيه نرجس الرقاصة. أيوة فعلا حددنا اليوم يا سعاد. أنت عارفة نفسي يبقى لي عيل يحمل اسمي، وأنت يا سعاد مش هخلف، عارفة، ولا يمكن هخلف لك ولد أو بنت. وطبعا ده أمر ربنا، بس في نفس الوقت من حقي أتجوز عشان زي ما قلتلك أبقى أب. ده المال والبنون زينة الحياة الدنيا. أيوة يا محسن، من حقك تتجوز، بس مش واحدة زي نرجس. ومالها نرجس؟ طيبة وزي القمر. زي القمر ما قلناش حاجة، بس مش طيبة طبعا. وليه بقى مش طيبة؟ عشان طمعانة في فلوسك. هي طمعانة في فلوسي؟ أيوة طبعا، بدليل إنها صممت إن الشقة اللي هتشتريها عشان تتجوزوا فيها تكتبها باسمها. أيوة بس هي إيه؟ هي صممت إنك تحط لها في البنك 50,000 جنيه. ما هو لازم تطلب كده. لازم تطلب كده؟ أيوة بس أنا اشترطت عليها تسيب الرأس اللي بتكسب منه الشيء الفلاني. طب ما تتجوز واحدة بنت ناس، مش رقاصة في الكباريهات. ما هي دي كمان ممكن تطلب نفس الطلبات اللي طلبتها نرجس. لا يا محسن لا، ولاد الناس ما عندهمش الطمع وما لهمش شروط للجواز. طب ما انا اتجوزتك بقالي 15 سنة،
طلبت منك انك تكتب لي حاجة؟ يا سعاد، نرجس رقاصة وشاطرة في هز الوسط، ومع الأسف هزها ده عمى مخك. ايه؟ انا مخي اتعمى؟ ايوه، بدليل وافقت رقاصة الكباريه على كل طلباتها. ومين عارف هيجرى ايه بعد ما تتجوزوا وتخلف لك عيل. تخلف لي عيل؟ دي أمنية حياتي. بس المفروض العيل ده يا محسن تكون أمه بنت ناس، مش رقاصة في كباريه. قصدك اللي كانت رقاصة؟ بس المثل بيقول على الأصل دور. يا سعاد ما تظلميش نرجس، دي طيبة وقلبها أبيض. بدليل الشروط اللي فرضتها عليك. الشروط دي تدل على إنها مسيطرة عليك يا محسن، والسيطرة دي هتزيد لما تخلف لك المحروس طبعا. ساعتها هتقولك أنا ما أحبش يكون لي ضرة ولازم تطلق مراتك سعاد. لا يا سعاد، لا، أنا ما حدش يقدر يجبرني على أي حاجة أبدا. يا سلام، أمال هتنفذ لها شروطها اللي كلها طمع عليه؟ شقة باسمها و50,000 جنيه. الشروط دي عشان أنا صممت إنها تسيب مهنة الرقص. طب ما فيه ولاد ناس كتير يا محسن، اللي مهندسة واللي دكتورة، واللي مهندسة وجوزها يقول لها سيبي الشغل وتفرغي لولادك ولبيتك، ترد عليه وتقول له حاضر يا سي السيد. بس يا سعاد. بس ايه يا محسن؟ ما انا هو قدامك كنت محاسبة في شركة كبيرة ومعايا بكالوريوس تجارة، ومع ذلك سبت شغلي لما اتشرطت عليا اني اسيب شغلي واتفرغ لبيتي. يا سعاد انت مش فهماني. انت ايه هز الوسط طير لك عقلك عشان تتجوز غزية بترقص في كباريه واشترطت لها بفلوسك. فوق يا محسن فوق. اسمع يا سعاد، انا راجل ومن حقي اتجوز، واتجوز 1 و2 و3. ايوه من حقك، بس المفروض انك تختار مراتك تكون مراتك بنت ناس مش. ما تكمليش، دي حياتي وانا حر فيها. انت حر، بس المفروض ما تنساش السنين اللي عشتها معاك يا محسن، واقفة جنبك لغاية ما بقيت من أكبر الجواهرجية. لا أنا مش ناسي، بس أنا خلاص قررت تتجوز النصابة اللي هتطلعني أنا في الآخر زي اللي طلع من المولد بلا حمص. اخرسي. نرجس مش نصابة، نرجس دي أشرف منك ومن عيلتك. يا نهار، كمان بتضربني يا محسن. بس يا خسارة، بكرة هتندم. تندم ليه؟ ده انت مش هتلحق تندم. وعشان سعاد قال كده الشغالة بتشك ان هي اللي ارتكبت الجريمة؟ ايوه يا فندم، وخصوصا لما الشغالة شافتها بعد كده واقفة في المطبخ بتسن سكينة. يبقى ممكن الزوجة تكون هي مرتكبة الجريمة. انا هحضر الامر فورا للقبض عليها ومضاهاة بصماتها ببصمات مرتكب الجريمة. بتعيطي دلوقتي يا سعاد بعد ما وقعتي في ايد العدالة؟ لا يا بيه، انا بعيط علشان جوزي حبيبي اللي اتقتل. ولما هو حبيبك تقومي تقتليه؟ لا انا ما قتلتش محسن، انا لا يمكن اقتله. لا، انت اللي قتلتيه وسرقتي المجوهرات من المحل عشان نلصق التهمة في احد اللصوص. يا بيه ارجوك صدقني، انا ما قتلتش محسن جوزي. لا، انت اللي قتلتيه والدليل واضح. وايه هو الدليل ده يا بيه؟ الكلام اللي سمعته الشغالة. والشغالة المصيبة دي سمعت ايه؟ بعد ما ضربك المجني عليه بالقلم قلتي له يا خسارة بكرة هتندم. تندم ايه؟ ده انت مش هتلحق تندم. يا بيه انا قلت كده علشان اخليه يرجع عن جوازته للرقاصة دي. المجني عليه كان بيتمنى ان يكون له ولد. من حقه، بس من ضرة بنت ناس، مش من الرقاصة اللي طمعانة في فلوسه. وعشان انت مصممة على ان الرقاصة طمعانة في فلوس المجني عليه خلصتي عليه قبل ما تاخد فلوسه وتحرمك من ثروته. لا يا بيه اعمل معروف. لا، انا لا يمكن اقتل محسن جوزي عشان الفلوس. محسن ده كان عندي اغلى من كنوز الدنيا كلها. انت فاكر ان بعياطك ده هتقدري تخدعينا يا بيه صدقني ارجوك، انا مظلومة والله العظيم مظلومة. على العموم الحقيقة هتبان لما يوصل لنا تقرير المعمل الجنائي واللي هيأكد ان البصمات اللي كانت على السكين أداة الجريمة هي بصماتك. لا انا ما قتلتش جوزي. لا ما قتلتش جوزي. برضه يا فندم المتهمة سعاد صممت على الإنكار.
وكمان بصماتها طلعت مغايرة لبصمات مرتكب الجريمة. يبقى مش هي مرتكبة الجريمة، وشك نفيسة زدان ممكن يكون صحيح. ومن نفيسة زدان دي يا حضرة الضابط؟ وبتشك في مين؟ وازاي وصلت لها؟ نفيسة دي بنت بتشتغل بياعة في محل بيع خضار. منوعات الراديو كنت كل ما أعدي عليها ألاحظ إنها بترتبك، فشكيت فيها وقلت ممكن يكون لها يد في الجريمة. يبقى نقبض عليها؟ ما أنا قبضت عليها يا فندم، وجايبها لسيادتك عشان تاخد أقوالها وتتهمها بارتكاب الجريمة. طب هي فين نفيسة دي؟ مع العسكري بره مكتب سيادتك. طب خليها تخش. تمام يا فندم. خش يا نفيسة عشان تقابل سيد وكيل النيابة. أنا تحت أمرك يا سعادة البيه. أنا عاوزك نفيسة تتكلمي بمنتهى الصراحة بدون لف ولا دوران. حاضر حاضر يا بيه، أنا مش هلف ولا هدور. أنت اللي قتلتي المدعو محسن؟ أنا؟ لا يا بيه، إزاي بس؟ هو أنا أقدر أقتل برضه؟ أمال ليه بترتبكي لما حضرة الضابط بيمر من قدام المحل اللي بتشتغلي فيه؟ أصل ضميري تعبني قوي يا بيه، وعاوزة أفضفض باللي جوه قلبي ومش مخليني عارفة أنام. طب وإيه اللي معذب ضميرك قوي كده يعني؟ عشان قتلت المجني عليك؟ لا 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 يا بيه أبدا، ده بس عشان أنا عايزة أصرخ وأقول مين هو اللي قتل الغلبان محسن. ويطلع مين ده اللي بتشك فيه وإيه سبب شكك؟ منوعات الراديو إنه بعد ما كان على الحديدة الفلوس دلوقتي لعبت في إيديه خالص. طب عرفتي منين إن الفلوس لعبت في إيديه؟ أصل يا بيه بصراحة هو كان هيتجوزني، لكن يعني لما لعبت الفلوس في إيده قالوا إنه مش هيقدر يتجوزني خلاص. طب أنت سألتيه ليه هو تراجع عن فكرة جوازك؟ أيوة يا بيه سألته وقال لي كده بكل عظمة، أنا دلوقتي خلاص بقيت فوق ولازم أتجوز اللي تليق بيا. طب الفلوس دي أكيد تمن الجواهر يا بيه اللي سرقها من محل المرحوم محسن بعد ما قتله. طب إيه دليلك إن هو اللي سرق المجوهرات؟ أصل هو يعرف محسن من زمان، هم كانوا ولاد حتة واحدة. كويس. الأيام لعبت مع المرحوم محسن وبقى غني قوي وفتح محل المجوهرات. وبعدين؟ كان بيعطف على المخفي عاشور. عاشور؟ أكيد يا بيه، طمع في فلوس محسن فقتله وسرق منه مفتاح المحل وسرق المجوهرات. طب يا نفيسة تقدري انت تنصرفي واحنا هنتخذ اللازم. أظن مش هتقدر تنكر ارتكابك للجريمة يا عاشور بعد ما ظبطنا عندك المجوهرات اللي سرقتها من محل المجني عليه. ما هو يا بيه أصلنا يعني ما هو إيه وأصل إيه؟ بصماتك طلعت مطابقة للبصمات اللي رفعها المعمل الجنائي من على السكين أداة الجريمة، وبكده مش هتقدر تنكر. لا مش هقدر أنكر يا بيه. أيوة، إزاي بقى خططت لجريمتك يا متهم؟ حب للفلوس خلاني أخطط يا بيه. اتصلت بالتليفون بمحسن وقلت له الحقيقة يا محسن أنا عندي مغص وهيموتني. والمجني عليه صدقك؟ أيوة بيه، جالي لكن لقاني زي البوم، فقال لي مغص إيه اللي عندك يا عاشور ما أنت زي البوم أهو. وأنت رديت عليه وقلت له إيه؟ قلت له بيه أنا عملت التمثيلية دي عشان تيجي وتتغدى عندي لأن عامل البصارة اللي أنت بتحبها موت. وبعدين؟ بعد ما أكلنا بيه قدمت له كوباية شاي وفيها حبوب مخدرة بيه، فطبعا أغمى عليه. لما داخل دبحته وحطيته في شوال بعد ما سرقت منه مفتاح المحل. ورحت سرقت المحل بعد ما رميت الشوال اللي فيه الجثة في حوش المنزل الخالي من السكان. ايوه بيه، الله يخرب بيت الشيطان اللي خلاني اعمل كده في صاحبي اللي كان بيعطف عليا. مش الشيطان هو اللي خلاك تعمل كده، لان انت الشيطان نفسه. ايوه انا الشيطان، انا استحق العدامة بيه. اعدموني اعملوا معروف عشان ارتاح من ضميري. اعدموني يا بيه، اعدموني. بعد الاطلاع على الأوراق وبعد سماع شهادة الشهود وبعد سماع مرافعة النيابة والدفاع وبعد الاطلاع على مواد قانون العقوبات وبعد الرجوع إلى رأي فضيلة المفتي، حكمت المحكمة حضوريا على المتهم عاشور عبد العال حتاتة بالإعدام شنقا. رفعت الجلسة. منوعات الراديو، حصريات درامية. بسم الله. فتحت الجلسة. نادي على أول قضية.
القضية جاهزة يا فندم، والجلسة مخصصة لمرافعة النيابة. النيابة تتفضل تقول مرافعتها. سيد الرئيس، حضرات المستشارين، لقد ظلت هذه القضية المنظورة أمام عدالتكم، ومنذ بدايتها وحتى النهاية كلما تقدمنا فيها تراجعنا مرة أخرى لنبدأ من جديد. فلقد تشابكت خيوطها وتداخلت أحداثها وتعددت أطرافها، وبرغم الجهد الكبير الذي بذل في التحريات والتحقيقات إلا أننا كدنا نيأس ونفقد الأمل في الوصول إلى الحقيقة والإيقاع بالجاني. ولولا أن للعدالة دستورها الذي يأبى إلا أن ينحاز للخير وينتصر للحق والفضيلة ما كنا قد اهتدينا إلى مرتكب الجريمة وقدمناه في محراب عدالتكم ليلقى جزاءه ويتلقى عقابه، وليتحقق القول الحق في أن لنا في القصاص حياة. سيد الرئيس، حضرات المستشارين، لن نطيل عليكم في سرد التفاصيل، وسندع الأحداث والوقائع وما جاء في الأقوال والتحقيقات تتحدث عن نفسها، وهي تبدأ ببلاغ عن وجود قتيل شاب فوق سطح منزله الكائن في إحدى حارات الحي الشعبي التابع لقسم شرطة. واضح جدا يا سيادة الوكيل إن الجريمة ارتكبت بمنتهى القسوة، وإن المجني عليه فوجئ بالقاتل ومع ذلك حاول يقاوم ويدافع عن نفسه. فعلا يا حضرة الضابط، ورغم أن القاتل مرتكب الجريمة حاول يشوه المجني عليه بطريقة وحشية بعد ارتكاب الجريمة، وللدرجة اللي تصعب علينا التعرف عليه بسهولة، لكن ما خدش باله من وجود بطاقة المجني عليه الشخصية في جيب بنطلونه. فعلا، ومنها قدرنا نتعرف على المجني عليه ونحدد شخصيته ونعرف عنوانه ومحل إقامته. وده اللي خلانا نستدعي الحاجة كوكب والدة المجني عليه سليمان أبو الدهب لسماع أقوالها. لو موجودة دلوقتي تدخل فورا يا حضرة الضابط. حالا يا فندم. هو أنا ليا غيره؟ ده أنا ماليش غيره يا بيه، هو اللي بيجري عليا من صغره بعد وفاة أبوه الله يرحمه. سليمان ابني اللي طلعت بيه من الدنيا يا ناس، منه لله، منه لله اللي حرمني منه، منه لله، منه لله. تقصدي مين بالتحديد يا ست كوكب؟ هو في غيره يا بيه؟ طب والنبي ما حد غيره عملها وحرق قلبي على ابني. ده اللي هو مين؟ المعلم خرابة. أيوة هو المعلم خرابة. معلم إيه؟ خرابة؟ أيوة يا بيه، المعلم خرابة سكونيا، راجل مجرم ومفتري وسمعته زي الهباب. ربنا ينتقم منه، ربنا ينتقم منه ويوريني فيه يوم. وإيه علاقة المجني عليه ابنك سليمان بواحد زي المعلم خرابة سكونيا ده؟ أو كان الله يرحمه له شغل معاه. شغل زي إيه يعني؟ معرفش. طب وإيه اللي يخليكي تتهميه بارتكاب الجريمة وقتل ابنك المجني عليه سليمان أبو الدهب؟ اللي سمعته من الله يرحمه سليمان يا بيه. وإيه هو الكلام اللي سمعتيه يا ست كوكب من المجني عليه؟ من جمعة ولا أكتر شوية لقيت الله يرحمه داخل عليا البيت ولونه مخطوف ونفسه مكروش وبيولع سيجارة من سيجارة. قربت منه وسألته مالك يا سليمان؟ قال لي ماليش يا أم، ماليش. لو النبي لا انت قايل لي في ايه؟ حد زعلك؟ اتخانقت مع حد؟ نعيمة زعلتك؟ نعيمة عمرها ما تزعلني يا أم. أمال مين اللي زعلك بالشكل ده يا ضنايا؟ خرابة، المعلم خرابة يا أم. ويزعلك ليه بسلامته المعلم خرابة يا سليمان؟ عايزني في شغلانة كده بصراحة أنا مش مرتاح لها. وشغلانة ايه دي يا ابني؟ هي شغلانة والسلام يا أم. خلاص ما دمت مش مرتاح لها بناقصها خالص. لكن هو بقى مش عاجبه وراسه ألف سيف لأعملها واشتغلها، ماذا وإلا يضايقني ويقطع عيشي ويقرفني في حياتي ويأذيني يا أم. طب والنبي ومن نبى النبي اللي زيه ما يقدر لك على حاجة يا سليمان، وبناقصه يا ابني وبناقص شغلك معاه. لا، المعلم خرابة يقدر يأذيني يا أم، ويأذيني قوي كمان، ده مفتري قوي يا أم. وتفتكري إن المعلم خرابة فعلا قدر يأذي المجني عليه ويرتكب الجريمة ويقتله؟ ليه لا،
ده راجل مجرم ومفتري وقادر، لكن هيروح فين من ربنا؟ ربنا أقوى منه. ربنا على المفتري يا بيه، ربنا على المفتري وابن الحرام، ربنا على المفتري. المعلم خرابة سكونيا بيشتغل يا فندم في السمسرة، أي سمسرة، سمسرة في العربيات وفي العقارات، لكن شغل السمسرة ده تمويه، والواقع والتحريات بتقول إنه مسجل خطر مخدرات. يتم استدعائه لسماع أقواله يا حضرة الضابط. المعلم خرابة موجود يا فندم. يبقى يدخل حالا يا حضرة الضابط. لا، عماد رستم زهري، لكن لا مؤاخذة طلعت عليا خرابة سكونيا ولزقت فيا وبقيت خرابة، المعلم خرابة. والمجني عليه سليمان أبو الدهب، كان بيشتغل معاك يا معلم؟ أو كان بينقط عيشه، يعني زبون من هنا زبون من هناك، وكل لا مؤاخذة أكل عيش. لكن الظاهر اختلف معاك في الفترة الأخيرة. اختلف معايا في إيه لا مؤاخذة؟ طلبت منه يقوم بشغلانة معينة وهو رفض يقوم بيها. سليمان ما كانش لا مؤاخذة يرفض لي أي شغلانة لا مؤاخذة يعني. بس أنت هددته يا معلم خرابة. هددت مين لا مؤاخذة؟ هددت المجني عليه إنه لو ما عملش اللي طلبته منه هتقطع عيشه وتقرفه وتأذيه، والظاهر إنك فعلا نفذت تهديدك وأذيته. وأذيته إزاي يعني يا باشا لا مؤاخذة؟ ارتكبت جريمتك وقتلته. قتلت مين لا مؤاخذة؟ المجني عليه سليمان أبو الدهب خليفة. ما حصلش ولا عمره يحصل. أنا ممكن أعمل حاجات كتير لا مؤاخذة يعني، لكن القتل لا. لكن الحاجة كوكب والدة المجني عليه بتتهمك بقتله. ربنا يسامحها، لكن كان لازم ولابد تقول لحضرتك يا باشا عن اللي كان بينه الله يرحمه وبين صاحب لا مؤاخذة اللي اسمه دحروج مجانس، لأن اللي بينهم ما كانش شوية، هي ما كانش شوية أبدا. وإيه اللي كان بين المجني عليه وبين اللي اسمه دحروج مجانس ده؟ الاتنين لا مؤاخذة كانوا متعلقين بالتمرجية اللونة اللي اسمها نعيمة، هي الاتنين سليمان الله يرحمه ودحروج مجانس كانوا بيحبوها ومشغولين بيها وعايزين يتجوزوها. ايوه بس المجني عليه سليمان خطبها فعلا وقرا فتحتها، ومن ساعتها ودحروج مجانس مش طايق سليمان ومش قادر ينسى انه خام ولا مؤاخذة وانتصر عليه وخد منه نعيمة، وكتير وياما وقفوا لبعض بسببها. طب تفتكر يا معلم خرابة ان واحد زي دحروج مجانس ده ممكن ينتقم من مجني عليه ويرتكب الجريمة ويقتله؟ الشيطان شاطر يا باشا. وعشان نعيمة برضه يا معلم خرابة؟ الله، ما هو الحب برضه وحش يا باشا، لا مؤاخذة ما بيرحمش، ربنا يكفينا والسامعين شر يا باشا. دحروج مجانس ده اسمك الحقيقي؟ اسمي دحروج حسين محمد، ومجانس دي عشان انا كنت بشيل حديد وبلعب مجانس على قد يعني. وكنت كمان بتحب نعيمة؟ بحب مين؟ بحب نعيمة؟ ايوه كنت بتحبها وكنت كمان عايز تتجوزها. الجواز اسمه ونصيبه بيه، وكان ممكن جدا تكون نعيمة من اسمتك، لكن اللي حصل بقى انها بقت من اسمته هو. اسمته هو؟ هو مين لا مؤاخذة؟ اسمة المجني عليه سليمان ابو الدهب يا دحروج. نصيب غلابة بيه، وتبقى لا مؤاخذة بقك وتقسم لا مؤاخذة لغيرك. بس انت كان لك رأي تاني غير كده خالص. يعني ايه؟ مش فاهم بالظبط الباشا يقصد ايه. انك تنتقم من اللي حرمك من نعيمة اللي بتحبها وناوي تتجوزها. تنتقم منه؟ ازاي يعني؟ تقتله يا دحروج. لا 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 لا، حاسب يا باشا، مش ممكن اقتل سليمان لانه صاحبي وحبيبي وزميل شغل، واخد منك نعيمة اللي بتحبها. حلال عليه. وعلى فكرة انا رحت له وباركت له وقلت له حلال عليك يا سليمان نعيمة. ايوه صحيح انا كنت بحب نعيمة، لكن بصراحة نعيمة تتحب لكن جواز سوري ما تقولش. وقلت الكلام ده للمجني عليه؟ لا، انا قلت لنعيمة ذات نفسها. وقلته امتى يا دحروج؟ قابلتها صدفة قبل ما تتقرا فتحتها على الله يرحمه سليمان، كانت راجعة من شغلها، شافتني ندهت عليا، وقفت وسلمت وسمعتها بتقول لي ايه مش باين يعني يا دحروج، فينك؟ مش خايفة سليمان يشوفك واقفة تكلميني؟ لو كان عاجبه. سليمان بيعزك يا نعيمة،
بيعزك قوي. وغلاوتك اللي بيعزوني كتير وياما وانت اولهم. الكلام ده ملوش لازمة دلوقتي. ليه؟ خايف منه ولا خايف منه يا سي مجانس؟ انا ما بخافش من حد وانت تعرفي كده كويس، لكن الاصول. وانت من امتى بتعرف الاصول يا سي دحروج؟ سليمان هيتجوزك. طب ورحمة ابويا لو جيت انت وتقدمت لامي لكن منفضاه. انا ما اتجوزش يا نعيمة، مش بتاع جواز وما بفكرش في الجواز. عشان خايب وملكش في الطيب نصيب يا فالح. سليمان ابن حلال. ورجله برقبتك يا سي دحروج يا مجانس. والكلام ده المجني عليه اخد علم بيه؟ الله اعلم بيه، لاني ما شفتهوش بعد كده. الله يرحمه بقى. ونعيمة يا دحروج. لا مؤاخذة يا بيه، اللي زيها بنقصوا الكلام عنها. سوري، ما تستاهلش. سليمان الله يرحمه كان ابن حلال وطيب وحنين، عمره ما قال لي كلمة زعلتني، وكان بيحبني وشاريني وشايلني جوه عينيه. الله يرحمه، الله يرحمه. ما تعرفيش ايه اللي كان مضايقه وشاغله في الايام الاخيره يا نعيمه؟ انا هقول لك على كل حاجه يا بيه. طب يا ريت يا نعيمه. عايزه تقولي ايه؟ الله يرحمه ما كانش مرتاح في الشغل مع المعلم خرابه، وكان عايز يسيب الشغل معاه من كل بد. اصله يعني كان مستحرم يا بيه القرش اللي بيطلع منه. ليه؟ هو كان بيشتغل مع المعلم خرابه في ايه بالظبط؟ الله يرحمه في ذمه الله دلوقتي وربنا يغفر له بقى. كان يعني بيشتغل في الممنوع، حاكم المعلم خرابه في الظاهر حاجه وفي الحقيقه حاجه تانية خالص يا سعاده البيه. بصراحه كده كان تاجر مخدرات. والمجني عليه سليمان كان بيشتغل معاه وبيساعده في تجارة المخدرات، وكان ناوي يسيبه ويسيب الشغلانة السودة دي ويبعد عن السكة دي خالص. ولقيته في يوم بيقول لي خلاص أنا نويت بإذن الله أسيب المعلم خرابة نعيمة. طب يا ريت يا سليمان يا ريت. حاكم الراجل ده قلبي بيتقبض كده لما بشوفه. شغلانة خطرة ولقمتها حرام في حرام، والحلال مفيش أحسن منه ولا أبرك منه. الله، انت ايه مريح على فين كده؟ رايح للمعلم خرابة اقول له ما يعملش حسابي في الشغل معاه من بكره، لا من الساعه اللي احنا فيها دي. ربنا معاك يا سليمان، بس سايقه عليك النبي لا تطمني عليه. وطمنك يا نعيمه بعد ما رجع من عند المعلم خرابة؟ ابدا يا سعاده البيه، في الليله دي ما رجعش ولا حتى طمني. لكن تاني يوم وانا داخله الشغل لقيت دحروج مجانس زي ما يكون كده يعني واقف مستنيني، ولقيته بيقول لي عقال سليمان يا نعيمة، لازم تعقليه، خليه يكبر دماغه. سليمان عاقل وعمره ما كان مجنون يا مجانس. بقولك ايه، المعلم خرابة متوعد له وناويله على نية مش تمام. ليه؟ وهو المعلم خرابة ده له عند سليمان ايه اسم الله؟ افهم الكلام وما تعملينيش فيها فاتن حمامة وتباتي وتصحي تاخدي العزة في سليمان. ليه؟ مفيش حكومة ولا بوليس في البلد ولا ايه؟ طب عشان خاطري لو كان ليا خاطر عندك، لو شفتيه او قدرت تتصل بيه قولي له يعقل المعلم خرابة رزل وملوش كبير، ولو بطل سليمان الشغل معاه خرابة هيبطله يعيش. اتكلم يا دحروج. واتكلم اقولي تاني بس يا بيه. انت كنت حاضر المقابله اللي حصلت بين المجني عليه سليمان ابو الدهب والمعلم خرابه سكونيا؟ ايوه يا بيه كنت موجود. وسمعت المعلم خرابه وهو بيهدد المجني عليه؟ ايوه يا بيه، المعلم خرابه كان شايط ومتعصب وهو بيتكلم مع الله يرحمه سليمان وبيقول له لا يا شاطر يا فالح، دخول الحمام مش زي الخروج منه، واللي يبدأ معانا ينتهي معانا، القانون بتاعنا بيقول كده يا شاطر. بس انا مش ناوي اكمل معاك يا معلم خرابة. مش بمزاجك يا سليمان، يا تكمل للاخر يا باي باي من الدنيا خالص. يعني اكمل غصب عني يا معلم؟ ده حتى يبقى حرام وظلم وافتراء وما يرضيش ربنا يعني. لا، ما حاجه من اتنين يا شاطر،
يا تنك معانا بكيفك او غصب عنك، يا نقفل حسابك ونشطب اسمك ونخلص منك ونترحم عليك وبرضه غصب عنك. يعني ايه؟ هتقتلني يا معلم خرابة ولا هتقتلني يعني؟ بردون مش مشكلة، نقتلك نذبحك نحرقك نسمك، ما تشيلش هم، كله موجود ومش هنغلب فيك يا اهبل. المؤكد يا فندم ان المعلم خرابة سكونيا فعلا هدد المجني عليه سليمان ابو الدهب. فعلا، وده ثابت في اقوال دحروج مجانس يا حضرة الضابط واقوال بعض شهود الواقعة. لكن التحريات يا فندم بتؤكد حدوث خناقة كبيرة بين نعيمة خطيبة المجني عليه وبين أمه الحاجة كوكب أبو اليسر، ده بخصوص المجني عليه وبعد ما تعرف خبر موته. والملفت للنظر يا حضرة الضابط إن والدة المجني عليه الحاجة كوكب كانت بتتهم نعيمة بقتل ابنها، وإن ما حدش غيرها قتله. واضح يا فندم إن أم المجني عليه ما كانتش موافقة على جوازه من نعيمة. وعلى فكرة يا فندم الكلام كتير على نعيمة في شغلها وبين جيرانها وعن سلوكها. هنرجع لنعيمة مؤكد يا حضرة الضابط، لكن بالنسبة للمعلم خرابة، المعلم خرابة موجود يا فندم وفي انتظار أوامر سعادتك. يبقى يدخل ونعيد سماع أقواله يا حضرة الضابط. إيه تحب نقول لك يا عماد رستم ولا نقول لك يا معلم خرابة سكونيا؟ بلاش من الرسم يا باشا، خلينا لا مؤاخذة في الشعبي. معلم خرابة. ايوه يا باشا، ايوه انا تحت امرك. انت هددت المجني عليه سليمان ابو الدهب بالقتل ونفذت بالفعل تهديدك وقتلته. لا انا سابق وقلت لحضرة جنابك يا باشا ان ده ما حصلش. انت كنت اتفقت معاه على عملية كبيرة لجلب مخدرات وتهريبها داخل البلاد، لكن المجني عليه رفض انه يقوم بيها لانه ناوي يتوب ويسيبك ويسيب الشغل معاك. وده مين بقى لا مؤاخذة اللي قال الكلام ده لحضرتك لا مؤاخذة؟ المجني عليه هو اللي قاله لخطيبته نعيمة الدسوقي. هو الله يرحمه يقول اللي يقوله لا مؤاخذة. وهو نفس الكلام اللي جه في اقوال المدعو دحروج مجانس. لا مؤاخذة يا باشا، احنا دلوقتي هنا بخصوص مخدرات ولا بخصوص قضية قتل؟ في قضية القتل يا خرابة. الله. اللي انت متهم فيها بقتل المجني عليه سليمان ابو الدهب خليفة. قتل؟ ما قتلتش يا باشا. تبقى تعرف القاتل اللي ارتكب الجريمة وقتل المجني عليه لأنك كلفته وأمرت بقتله والتخلص منه. مين اللي قتل سليمان أبو الدهب يا معلم خرابة وبأمر منك؟ ما اعرفش يا باشا، أنا لا قتلت ولا قلت لحد يقتل. الإنكار مش هيفيدك. أنا لا بنكر ولا عندي اللي اعترف بيه. معلم خرابة. لكن ممكن يكون عندي كلام تاني خالص يا باشا لا مؤاخذة. لا، نعيمة الدسوقي موجودة في المستشفى يا فندم. وده يمنع استدعائها للتحقيق وسماع أقوالها حضرة الضابط؟ نعيمة يا فندم مش موجودة في المستشفى بصفتها تمرجية، لكن لأنها مريضة ومحجوزة في المستشفى للعلاج وممنوع من الحركة. أنا بتهيألي يا فندم إن مرضها مش حقيقي. خلاص ننتقل إحنا للمستشفى ونسمع أقوالها هناك يا حضرة الضابط. حضرتك اطلعت على تقرير المعمل الجنائي؟ التقرير قدامه وتقريبا قربت انتهي من قرايته. في ملاحظة يا فندم موجودة في التقرير وأكيد حضرتك توقفت عندها. والملاحظة بخصوص إيه بالتحديد؟ بخصوص البصمات اللي اترفعت من مكان الجريمة ومسرح ارتكابها والسكينة أو الآلة الحادة اللي استخدمت في ارتكابها، والملاحظة دي هتوصلنا للقاتل يا فندم. نعيد قراية التقرير يا حضرة الضابط. فعلا ملاحظة في منتهى الذكاء ومنتهى الأهمية يا حضرة الضابط. البصمات يا فندم، كل البصمات اللي اترفعت كانت بصمات لإيد واحدة والكف وأصابع إيد واحدة تقريبا. المهم كمان إنها الإيد أو أصابع الإيد الشمال، اليد اليسرى لمرتكب الجريمة. ومعنى كده إن القاتل ما بيستعملش إلا إيده الشمال. ممكن يكون أشول يا حضرة الضابط. ممكن جدا، ولو قدرنا نحدد شخصيته من بين الموجودين في دايرة الاتهام في القضية يبقى هنصدر الأمر فورا بالقبض عليه يا حضرة الضابط. لا انت تقعد وتشرب سيجارة كمان عشان تعرف تقول وتتكلم وتعترف. شكرا. لأنك لا يمكن تنكر أنك ارتكبت الجريمة وقتلت المجني عليه سليمان أبو الدهب. أولا
لأنك الوحيد اللي عندك الرغبة القوية في قتل المجني عليه والانتقام منه وبالطريقة البشعة اللي تمت بيها. وثانيا أيوة بس أنا وأنت ثانيا الوحيد بين كل المتهمين والقريبين من مجني عليه اللي ما بيستخدمش إيده اليمين خالص عشان الإعاقة القديمة غير الملحوظة واللي تمنعها من الحركة. حصريات والله لو كنت أعرف ولو فكرت مرة واحدة. لكن البصمات أكدت إنك أنت مرتكب الجريمة وقتلت المجني عليه وبإيد واحدة هي الإيد الشمال، وما كانش في أثر لبصمة من إيدك اليمين العاجزة. اعترف يا دحروج. أيوة أنا اللي قتلت سليمان. كنت بغير منه وبحقد عليه. قدر ياكل عقل البت نعيمة ويخليها تحبه وما تبصليش، وانا اللي ما حدش حبها قدي. كان نفسي اتجوزها لكن سليمان اخدها وحرمني من حتى اني احلم بيها. وفي اليوم ده وبعد الخناقة اللي حصلت بينه وبين المعلم خرابة لقيتها فرصة وما تتعوضش، وعرفت من أمه إنه قاعد لوحده فوق سطوح بيتهم. طلعت لقيته زي ما يكون نايم. طلعت السكينة من جيبي وضربته. صحي فجأة وحاول يقاومني ما لحقش، وفضلت أضرب فيه وقتلته. أنا مجرم واستحق الشل. أنا مجرم. بعد الاطلاع على الأوراق وبعد سماع مرافعتي النيابة والدفاع وسماع شهادة الشهود وبعد الاطلاع على مواد قانون العقوبات ومواد الاتهام وبعد الرجوع إلى رأي فضيلة المفتي، حكمت المحكمة على دحروج حسين محمد وشهرته دحروج مجانس بالإعدام شنقا. رفعت الجلسة.